الساعة 8:36 صباحا. هذا الشخص بيكرر نفس الحركة عدات، بينقل الشخصيات لعند السير، وفي شخصية ثانية هي بتقوم بدور اللي تطور الشخصية. انظر نفس الأماكن يا حضرة الجي ام. هذه كل حين شوف، انظر هني، بعدين بيروح لعند مرسال المخفية وبيفصل الشخصية، بيدخل من شخصية ثانية حق ينقلها، وبتتم نفس العملية. هذه الشخصيات مع جي جي كلو ويامي، وأيضا شخصيات كثيرة عنده، شخصيات سيرك. نفس المكان ونفس الطريقة كل دقيقة. الحين عقب ما نقلهم كلهم، انظر بروح